داك الشخص اللي تيكونوا تابعينه المشاكل والكوارث وكطريقو كحلة وكحل العفطه وكل شيء، فهمتي؟ تيكون هو اعز صاحب عندك. وسبحان الله في ازمة المشكل تتلقاكم نتوما انت وياه، فهمتي؟ عاد تشوفوا بعضياتكم تبداو تضحكوا. علاش؟ كيفاش؟ الله تيكون تيفهمك، فهمتي؟ العالم كامل ما تيفهمكش، وهو سبحان الله بلا ما تدوي معاه بالعينين تيكون تيفهمك. هذا النوع تيكون حاذق، ما عندوش الريال، فهمتي؟ ما عندوش والو، الدرهم ما كايناش، تديه تخلص عليه ما. ومع ذلك هادشي واخا ما يكونش عنده الدرهم تتلقاه خالق السعادة. هادشي علاش حتى في اصلا، فهمتي، في المخ المخيخ والبصله السيسائيه ديالك، هادشي علاش باقي معاه، حيت تيعرف يخرج الضحك من فهمتي، ماشي من المشكل، راه من الجخ ديال النخ ديال البخ ديال المشكل تيخرج لك الضحك، وتتوليو نتوما ميتين بالضحك. راه ما ترى تلقاكم دايرين كسيده في السبيطار وبجوجكم ميتين بالضحك على راسكم، تتضحك عليه وتيضحك عليك، وما عمرو تيقول لك شي كلمة زوينة اصلا، فهمتي؟ ما عمرو النصيحة ما تسناهاش منه، ما ينصحك ما والو. المهم.